Merhaba hevalên min, hûn çon in, hûn rehet in, hûn bi kêf in? Em îro ji we re fitilîn vîdeoyek ecer. مرحبا أصدقائي، شلونكم؟ شو أخباركم؟ شلون صحتكم؟ Hevalên min, hiro em kî leçerî gula çêkin. Em Ezzedînê ji min re gul şandin û kundir şandin, kose şand, çilo şand. Saeta gende xweş, Xwedê û pêxember jê razî bê. أصدقائي، اليوم أجاني ورد، بدي أسوي مربى الورد، وتفضلوا شوفوا شلون بدي أسوي مربى الورد معي. تفضلوا. Hevalên min, kîlo nîvek gul ji min re şandin Ezzedînê. Gul jî ketine beradê, yanî tişt nebûne. Ez tirsîm xera bibin, na elhamdulillah xera jî nebûne. Hevalên min sekin, ew dixweyî gula pir kîbar in. أصدقائي، وردة طاول يعني ما صاير له شي، صار له 3 أيام تقريبا بالكيس بالبراد. وهلا بدي أنتف الورد، وهذا طبعا كيلو ونص ورد. للكيلو ونص، للكيلو بحط 3 كيلوات سكر، بس كيلو ونص وبده يطلع معه الوسخ، بدي احط له 4 كيلوات سكر. هلا بدي انظف الورد كله، وطبعا بشيل من هدول كم وحدة بحطهم بين البابونج، وكم ورقة من هدول بجففهم كمان مع البابونج. Sekin hevalên min, çûyê menzerî xwe bînî xwe, ana maşallah ew e. Saeta gende xweş, Xwedê û pêxember jê razî bê, Xwedê qijikê gende jê re bêlê. Heval li qij te hona ye hevalên min. Însan geres tim hevalek xwe hebê di dinê de. Di dinê de jî tek hevalek min heye. Ew jî Em Ezzedîn e. Xwedê jê razî bê û Xwedê qijikê gende jê re bêlê. Û kulfetî gende jî jê re bêlê. Yanî çil cem gende derê, berî cem derê. Eger cem te nebê, lekî hesabî min bikê. Duhî layî gende hat gîş cem bi şev. Gu xalê we evna dêkê min ji te re şandin. Xwedê jê razî bê. Sekin hevalên min, nika ez ê gulê xwe gî pak bikim û ez ê li we biftilim. Hevalên min, me gulê xwe xelas kir. Nika me kirin sûzekê. Hekî sekin çi gemar ji binê datê. Manî wa bizirê gende gîye pak bikim. أصدقائي، خلصنا الورد وهلا بقى بشيله. إيش في بزر كله بطالعه، ما بعيب شي. Çîşkî arta ber çelmisandinê çûye. Yanî rûsê çar rûne jî. Wecbe wecbe hevalên min, em ê gî werga bikin, manê wa bizirê gende bikevê. Tiştê de nemînê. Sûzekî min jî girs e, yanî ne hûrik e. Sekin illa datê bine. أصدقائي، كله هلا هيك بنظفه، بخلي هي البذور الناعمة كلها تطلع لبرا مشان بعدين أفرك المربى كله. هلا هيك بساويه. Hevalên min, ez ê nika gî lêlekê xim, ana bibijêrim, ew bikim li sûzekê. Li sûzekê xim û ez ê li we biftilim. Hevalên min, me xelas kir, zaten wî sûzekî nemeşî, me kir sûzekek qul, me kir vayî. Me vayî bêt. Yanî manê wa bizirê gende biweşe û pençik bizir jî jê ket. Badî me xelas kir, me pak kir. Nika jî berke pir e, ekê têkim du defa. Ez ê vî rind mistim, paş ez ê wî mistim. Nika kevçîk min lêmûnekî têkimê. Eva jî kevçî diduyê. Li vir jî du kevçe şekir. Û ez ê nika mistim. Ey, destî min lê ket. Nika ez ê vî tûnî mistim. Eva be çîşkî bi min re biçelmisê, ez ê wî jî boş kim ser. أصدقائي، حطيت معلقتين ملح الليمون، وبتريدوا عصير الليمون كمان بصير، وحطيت معلقتين سكر لأفركه لشوي يدبل معي. هلا على مهل كله بفركه وبرجع لكم. Hevalên min, me yê din jî boş kir ser, lena hîn rind bi min re neçelmisî bû. Dîsa nîv kevçî min lêmûn teqrîben kirê, kevçîk teqrîben hebû. Kevçik şekir jî min kirî. Û ez înoka rayan dimistim حتى بمراد كان. أصدقائي، حطيت البقيان كمان، فضيته فوقه، حطيت له معلقة سكر ومعلقة ملح الليمون. صار عندي 3 معالق ملح الليمون حيطة ومعلقتين سكر. وهلا بفركهم لبين ما طالع السوائل منهم. خليكم معنا. Heval, misekin çelmisî me re orta sewayîlî ginde dertê. أصدقائي، دبل معنا وصارت تطلع منه السوائل. هلا بفركه كم فركة كويسة وبعدين بعصره. في منهم بيحطوا له مية الليمون وقت العصر هيك، وقت الفرك. تعبت والله تعبت. وقت الفرك بحطوا في منهم عصير الليمون، في منهم بحطوا ملح الليمون. أنا بفضل الملح الليمون أكثر. الملح الليمون فورا بيعطيكي نتيجة وبيعطيكي هالحمار فورا. ما شاء الله عليك. بصبغ أكثر من مية الليمون. أنا أصدقائي طلعت السوائل كلها من الورد. هلا بعصره شوية رخر، بفركه شوية رخر. Heval, misekin û vê gende gî jê derket. Ez ê noka çîçek din jî mistim. Û ez ê vê gende hazir kim. Manê ev bikelînim orko. Marobin. Heval, min kîlo nîvek gul li cem min in, hekî 4 kîlo şekir têkimê. Yani طبعا nîv kîlo gemorî xwe dertê. 4 kîlo şekir û min her kîlo her 3 kîlo şekir 8 qedeh av ez dikimê. أصدقائي، للكيلو الورد بنحط له 3 كيلوات سكر. أنا عندي كيلو ونص، بدي أحط له 4 كيلوات لأنه بطلع نص كيلو وسخ، لازم أحط له 4 ونص، بدي أحط له 4. ولل3 كيلوات سكر بحط 8 كاسات مي. هلا بنزيل المي كمان، هاي كاسة، بسم الله، هاي 2، هاي 3، هاي 4، 5، 6، 7، 8. ضل عندي كيلو سكر. نعم، ضل كيلو سكر. ضل الكيلو سكر. بدي احط يعني ل3 كيلوات بحط 8 كاسات، بدي احط لها 3 ونص، ما بدي احط 4، بدي احط 3 ونص لانه حيطة كيلو سكر. هي 1، هي 2، هي 3، هيك تقريبا 3/4، 4. هون للكيلو ونص ورد حطيت تقريبا 11 كاسة و3/4 حطيت، ما يا 10 وكاسة، خربطت، لا 11. أول شي 8 بعدين 3 و3/4. مزبوط. هون للكيلو بحط له 8 كاسات 8 كاسات مي و3 كيلوات سكر. هلا بخليه يغلي شوي معي، بس غلى بدير بعصر الورد وبحط ميته على طرف، وبشوف ايمت ما هذا غلى بتصب عليه الورد. خليكم معنا أصدقائي. هون مو قلت لكم حطيت 4 كيلوات سكر وحطيت 11 و3/4 مي، لأنه حطيت كاسة سكر لفرك الورد، تنعد تقريبا شي نص، أقل من نص، أقل من نص كيلو. من هالشي حطيت هون 11 و3/4، 3/4 يعني مش ايه، يعني إذا في نص كاسة زيادة مي ما بتفرق، هي على الغلي عادي. Heval, min dawya qedeh û sê rib av kirê û 4 kîlo şekir. Yani me qedehek li derê şekir kiriye. Manî yani hin nebin te kêm kirî ya zêde kirî, hesabî me nîzamî ye. Û winî talî jî netîceyê gulid me bibînin çoy kî derê. Bime Heval, min gulid me noko orta ez kî biftilim bigvişim heta avî minî şekir jî dikelê. Noko ez ê rind bigvişim. أصدقائي بدكم تعصروا الورد على السوا، ما بده يكون فيه نقطة مي. هيك هبل من رند واري بواشتن وفاو فيجي في سوائلي جندا بعد قلت من الكلكاتن جريك من يعني هفافا زنارجين فيو في هفافا جريك يقولوا أرتو طاقتنا ميوا كبير يعني بقفشن والله بالي ما انا دقفش ما هفا وني الدنيا هفدا لو كان سي تشارجر دقفشن حتى في خضرتي. هنا هبلد من ساكن وقتي بملح الليموني مستدي توني وفيجن ده شوي بتجنن لونه كتير حلو لونه. وطبعا ايه كيلو نيفي كي جيتشي نوكي تكوني بعد تاونو جفشت قلوكت جنده هونو تشيكا وفي خوجي تيكتور وقلت خو تيكتور وتشيك فريزة صالك دي صالة بمني افقلنا ناخر دبن وناتشتك دبن باري وقتي عملو جند سلف جند قلنا ده هوتن جند مولي برو كي مش مرة دبر مثلا ده كيلو دك باشتن دكرن تورا مكيلو كده كالون كي ما خلص تكر دلي ما دخواست ما راد بو كيلو كدن شي دكر يعني فرقي خوتنا. أصدقائي وقت بدكم تشيلوا مثلا ما بدكم تسووا الورد كله كيلوين مثلا عندكم أو كيلو ونص، تحسنوا قد كيلو نص كيلو وقت فركتوه تحطوه بالبراد هو وميته بعد ما عصرتوه بتعصروه بتحطوا المي بكيس والورد بكيس وحطوه بالفريزر سنة سنتين ما وصل له شي الورد، بس انعصر هيك وحط له ملح الليمون وسكر ما بصير له شي. هلا لو واحد يساوي ورد شراب الورد يا عيني. هالمي لونه بتجنن إذا واحد يساويه. ما لنا غير خلق معز الدين ترجع تبعث لنا مرة ثانية. سمعتي معز الدين؟ هون جت دي سجمارة قلوب بشيني حتى أم شراب الورد جي تشيكن. أنا هفولد من ما خلص كرن جريكت خو نكو جازي في سوزميشكم بس أو في صوفيا كي تيدو بيلم نكو جي جازي جيل مصفاي خم وراكم ما روبن. هفولد من أو في ما ورطة دكالي نكو أزي قولي خو هونو فاكم بنارمة. بسم الله. هانا وفي شاشو دكني هانا حفتو دكني إيمن هس حيشتو دكمي لچريمن رندرتي وشاكروك جينوغري بركي بار درتي ونكوجي تولي وني ببينن شو درتي وصالك يجي بميني نو بشاكروك بقري أو تشتك ببزني خدي. ما شاء الله لون الورد بشهي. هفلت منه كامي جي هونو بيلن وامي بيلن قلت ما بكلم. أصدقائي حطيت فرطت الورد كله بين المي لأنه يعني القطر غلى عندي، وهلا بعيف الورد بقى يغلي، وعصرت المي طلعت هاي المي هاي بس عندي يغلي المربى بحط المي. شوفوا ما شاء الله من هلا صبغ، وهلا بستنى خليه يغلي على مهل. خليكم معنا. قبل ما كو أمي ساكن تجربة كي خو تشيكن أمي ساكن لشريمة كاري يونو هين ساكن. لتشكي صار ببيب مع ربي لبكري نكواس كي بفتلم أو فيجن ده تيكمي. أصدقائي هلا حطيت معلقة بدي أشوف إذا مستوي ولا لا، وهلا حطيت المية الورد وبخليها بقى تغلي كم غلوة وبنشوف هون مستوي معنا الورد ولا لا. ما شاء الله لونه بشهي ولونه هيك بيطلع بالصحن. شوفوا أصدقائي هو على الصحن ببين أكتر، ما على الصحن ببين أكتر بالطنجرة لأنه طنجرتنا لونها زهري كمان منه ما ببين، عم ببين. هلا بس خلي بدي أجرب أشوف يبرد معي الورد، يعني مبين لساته مريق. طبعا حطيت هلا المي بعيفه شوي خليه يغلي وبعمل له التجربة لأنه مبين عليه ما هو مستوي، يعني حتى الورد مبين ما هو مستوي. بجرب لسه ما في استواء، بعيفه خليه يغلي كم غلوة وبرجع لكم. هبل مساكن ما شاء الله رنگی گنده چوبیه، دلی مرا دکویه. سبحان الله يا ربي دخيلك، اللهم صل على سيدنا محمد. عن جد بینی ماله بینی گلا قندری رنگی خوا و بینی خوا سبحان الله. هبل منو کجی سعان لبداره زي تشكيتيكم سعاني معني أساكم كالية يا كالي بمارو ونكو أزي بيلم ديسا ملو بكالي سكن ما شاء الله رنگی گنده ولد من، يعني شربتي گنده بنرن بتجنن ما شاء الله. قولي سبحان الله يا ربي. أصدقائي شوفوا ما شاء الله لونه، لونه عن جد بجنن. أنا حطيت هلا هون عينة بدي أشوفها إذا القطر هلا لشوي يبرد معي، إذا مستوي، إذا بزكزك تحت السنين، لأنه مربى الورد إجباري له زكزكة تحت السنين. وهلا بشوف ايش بده يصير معي وبرجع لكم أصدقائي. هبلت سكن بداري ما وكر شربتي گندجي، يعني لچري لاجي نوبة زيادة تير بي سكن ما شاء الله. يعني جامدي طوفلي خوگرت وما شاء الله تدوخيجي دكي زيرك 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 بندروني مرا داري عن جد ما شاء الله برن دركتي. نكو إشي ده هذا قجي أزيبيل ملو بكالي سكن ما شاء الله رنگی گنده چوبیه بلدمن سبحان الله. قلنا نكو أزيبيل إشي ده هذا قدم بكالي وباسة، يعني الفداري جمامة اختباري گنده تشيكر بعد رند سوربو تير بيه بنرن. وهانا جي اختباري گنده هنا بيچي خو هنا لي دخن ساكن، يعني هنا كافية. بس قيمة تشيچكي سكيشي ده هذا قدن لسر غازي بيلم، كل سر غازي بيلم يعني مبنك كورك كربو كل سر غازي بيلم وازي باشي بنفامرينم وازي الوابفتلم. أصدقائي عملنا له الاختبار، فتحت هيك فتحة طلعوا هيك المربى يكون نظامي مستوي، وعندي القشرة هاي كمان مستوية وبتزكزك تحت السنين إلا زكزكة. مربى الورد وقت بده يكون ناجح بزكزك تحت السنين. وأولي بتتذكروا بلكي اللي عايشين بحلب بيعرفوا كانوا يحطوا هذا بودرة الشنتريت، قولوا لها شنتريت، لونه هيك بيجي على المازي مشان اللون يصير لون موف. بس ما شاء الله هذا لا بده لون موف ولا بده لون شي، ما شاء الله طلع فرجة. واصدقائي اذا بدكم تعملوا مربى الورد اعملوه على هالطريقة واكتبوا لي بالتعليقات وبتشوفوا شلون المربى بده ينجح معكم. هلا بعيفه شي 10 دقايق خليه يغلي وبطفي تحته، يعني عندي شوية سوائل بدي اطفيه، يعني شي 10 دقايق وبطفيه لأنه استوى عندي المربى. خليكن معنا أصدقائي. هلا بدي أحط له هيك براس المعلقة، براس المعلقة شوية ملح الليمون. أنا ما حطيت له ليمون أبدا لأنه ما كان عندي ليمون، وطبعا اللي عنده ليمون آخر فترة بيحسن يحط الليمون، بس وقت الفرك إذا بتحطوا له ملح الليمون أفضل، لون المربى بيطلع غير شي ما شاء الله. وهلا بدي اعيفه 5 دقايق اخر وبدي اطفيه. وهلا بعبي طشة مي مشان تبريد المربى، مشان يضل لون المربى زهري هيك ما يغمق معي. اذا بضل هيك هو سخن وبيبرد على مهل بيطلع لون المربى شوي غامق. بس بدي احطه بالمي، بدي اشيل الطنجرة احطها بالمي، وكل ما سخنت المي بدي اغير مية تحتها مشان المربى يضل لونه هيك زهري ويطلع لونه بجنن. ها من نكز لگنه تجو اوف دكم معنی از لچریخا بروش راکم و تیکم ایچه لگنه اوه سار معنی هر کی اوه لگنه گرم بو از اوه برجینم اوون ساری دم تیکمه. اگر اسکی هانا بیلم شخوا سر سار ببین ببه لچر چیشکی مرده به. هون يعني مرتك يا أفضل. وساكن لبداري الجمن. هركي چو ماشاءالله تير بو. نكاجي اسكي بگرم غازي خاجي بمرينم. وقبل پر صالابه وبدلك شاب شعبك زيابه إن شاء الله ولد من. ونجي تشيكن گلا گلا ونجي بخون. ونكاجي ازي غازي خو بمرينم وازي لوا بفتنم. سكنة ولد من ما اوفي سار كربنه. اوفا اوفا اوفا. ونكازي تقلي تجركم ديسو بس بنرمه و اوف بيجيني لچر اگر اوف گشتي لچر يطرش ببه. نكازي تقلي تجركم اصدقائي حطيت طشة مي باردة وبدي احط فيه المربى هيك على مهل. هلا برجع بفضي، بسم الله الرحمن الرحيم. بفضي المي مشان الطنجرة شوي للنص تنغمر ويبرد المربى معي. إذا برد المربى معي ضل لونه هيك، ضل لونه بجنن. شوفوا ما شاء الله، اللهم صل على سيدنا محمد، لونه فرجة. وهيك ببرد المربى مشان ما يغمق معي. هلا بس سخنت معي المي برجع بشيل طنجرتي وبصور لكم اياها وقت بدي اغير المي. خليكم معنا اصدقائي. اصدقائي ما هو اوفرجان گرم بو. از نکادی ساغ عجر لی سار دکمه. اگر بو زابه هین تا ورنده تدبنکه لچریتا معنی زو سار ببه. وطبعا هوا اختيارية، هن هنا ديلن خاصة سار بو بوشتكن. اي من طريقي من هونوية وبو دها دو بين سالن 20 سالن از دي طريقي تشيلكم وبمراد ناجحة ونحزدكم دي طريقي من تشيكن ونحزدكم طريقي دن. هوا دعيدي جوارو حرية الاختيار. اي منو كابل من ازيدي سوغوفي تيكمي ودي سبروشي خراكم وتيكميتشا. اصدقائي المي سخنت كبيتها، رجعت هلا من اول وجديدة بعبي الطشت مي بشيل كمان بحط طنجرتي جواته ليبرد المربى معي. وطبعا هي اختيارية، في منهم بيعملوا هيك، في منهم بحطوا طنجرتهم على طرف ليبرد عندهم المربى، بشيلوا فضوا بالقطيرميز. بس هي طريقة سريعة ويعني المربى بضل اخذ لونه النظامي الراكز. وهي حرية الاختيار أصدقائي، بتريدوا تعملوا هالطريقة بتريدوا تعملوا هذيك الطريقة، ما في أي مشكلة. المهم المربى ينجح معكم ويطلع 100%. خليكم معنا. هلا بشيل تعبت المي، هلا بشيل وبحط الطنجرة، يعني لوحدي بصور ما في حدا يصور لي، كانتي راحت تجيب البنت من الروضة. خليكم معنا أصدقائي. هبلت مهدسة مبروش راكر كريتشة وازي بيلم، يعني دجار سيجار چار جارة بجوست اوفي بقوري، بس ونكي دقة لبن معني اوف ناجيني بروشي نوبي اوف بيجيني بروشي. وهفلد من ما شاء الله ساكن رنجي جند شوية نا تشنتريت ونا تشتك ابدا، يعني قل كبارن قلت خوجي كبارن. ساعتها تاخش اختي معز الدين خديش تارازي بي وقبل پر سالا بي بدلك شاب چافك زيو بي ام بهفرة لچريخا تشيكن وتحسبي مجيبك يا اختي. تسلمي لي روحي، الله يرزقك ويرزق أمة محمد كلها. والله جنك دهوج مرا چلو شاند و كندري سيرما گروشين مبريت دخوازي مگوج مرا بشينا اگر تكوني. والله دالي وك ساعتا گنده خوش كندري سيرما كندري كوسا و چلو و وا گلنا جيج مرا گاندن ور. خدي جي راضي بي، خدي ساعتك خوش بيدي ان شاء الله. قچكي گندجي قچكي منن و خاكي منه بعدي خدي و شي حسن جي براكي منه بعدي خدي. تمن ساغ بن و خدي رزقي و بشينه. هفلد منكا ازي بيلم ديسو اگر اوفي مگرم بو ازي برجينم و اوفك عجرتي كمي بما روبن. هفلد من جلگاني درخست لچريم سار بو ساكن ما شاء الله. نكاجي ازي بيش وكم اكيد تيكم ساعاني والدربو بيش وكم اصدقائي. عفوا مرتين غيرت الطشت لبين برد المربى. هلا بكل سهولة بفضي المربى جوات الأطراميز وما شاء الله لونه خيلي. خليكن معنا أصدقائي. خلص المربى معي، شوفوا منظره، حطيته برا على الضوء. شوفوا ما شاء الله لونه بشهي. شفتوا أصدقائي؟ طلعوا لا سميك ولا مريق، ما شاء الله ممتاز طلع. وخليكن معنا لبين بدي افضيه بالقطيرمز. من لچري مارن صار بو سكن ما شاء الله تير جيبو. نكوجي أمي بوشكن قترميزة خو. بسم الله الرحمن الرحيم. أصدقائي عنا المربى برد، وهلا بها صرت أفضي بالقطيرميز، وبدنا نشوف كم قطرميز بده يطلع معنا. هلا بنخلص وبنرجع لكم. هولدمان لتشري ما خلص بو وقت رميزي دي كيلوي تجيبو هبجي يا كيلوين دي كيلوين والله از نظام، وهبجي سسيل جماعة تجيبو بانچك وإيمو يجي مكرسانة هولدمان سكن ما شاء الله رنجي جنده. أصدقائي خلصنا المربى، طلعوا معنا هالكمية البركة. عقبال كل سنة تكونوا طيبين وانتو كمان تساووا وتطعموا اولادكم وتاكلوا انتو كمان. وقبل برصالة بيا فولتمان جولا جولا ونجي تشيكن بخن وامجي جولا جولا بخن. ساعتوا خوش ولايك واشتراك كبير مكن، وباي باي.